القطعة المطلوبة بالوحدة السابعة هي Who wants to be a millionaire، اللي هي نفس تتكلم عن برنامج من سيربح المليون. Is that your final answer? Chris Tarrant asks in English. سأل مقدم البرنامج كرايس هل هذه هي إجابتك النهائية؟ جواب نهائي asks جورج قرداحي in Arabic، وجورج قرداحي كان يسأل الجمهور هل هذه الجواب النهائي. Yes, my final answer. نعم، هذا جوابي النهائي. The contestant says weakly and waits to be told the result. الكونتستنت يعني اللي هو المشترك قالها بتردد وكان منتظرا النتيجة. There is a pause. كان هنالك توقف. pause توقف. Then the music starts. وبعدها بدأت الموسيقى. The suspense is unbearable. يعني suspense هو الشوق لمعرفة النتيجة النهائية كان غير محتمل. unbearable. A few seconds later. وبعد بضع دقائق the contestant and the audience المشترك والجمهور know يعلمون if money has been won or lost. يعلمون إذا كان سيفوز المتسابق بالمال أو يخسره. Do you recognize the TV program that's being described? هل تعرفت على ذلك البرنامج الذي نتكلم عنه؟ It's called Who Wants to be a Millionaire. إنه يدعى من سيربح المليون. And it's the world's most popular game show. من أكثر البرامج العالمية. It was invented in Britain. اخترع في بريطانيا in 1998 في 1998 and was taken to the United States a year later. وتم عرضه في الولايات المتحدة بعد سنة. In 1999 وفي عام 1999 it was being shown 6 nights a week on the American channel ABC. عرض 6 مرات على القناة ABC، يعني 6 ليالي 6 أيام بالأسبوع على القناة ABC الأمريكية. And now it has been exported. وتم الآن تصديره to 17 other countries إلى 70 بلد آخر including ومن ضمنها باكستان، إندونيسيا and Turkey. باكستان وإندونيسيا وتركيا. At the beginning of each show. في بداية كل عرض 10 contestants 10 مشتركين take part in a first round. يعني take part يعني يشتركون في first round في الجولة الأولى called تسمى fastest finger first. يعني fastest finger first اللي من يسألهم أسئلة معينة، واللي هو اللي حيفوز بهذا السؤال هو اللي حيجلس على كرسي المتسابق أو كرسي السباق. They are asked. يتم سؤالهم to put 4 answers in a particular order. يسألهم 4 أسئلة. يتم سؤالهم ب4 أسئلة يضعوها في ترتيب معين. The successful contestant والمتسابق الناجح is allowed يسمح له to sit in the chair أن يجلس في الكرسي and play the main game ويلعب في اللعبة الرئيسية. The contestant المتسابق is asked increasingly difficult questions. يعني يتم سؤاله تصعيديا يعني أو يعني يتم سؤاله بأسئلة أكثر صعوبة تدريجيا. يعني الوقت قد يتعمق به يتقدم مراحل بالمسابقة يتم الأسئلة تكون أكثر صعوبة تكون موجهة إليه. Each time في كل مرة the correct answer الإجابة الصحيحة must be chosen from 4 possibilities. يتم يختارها من 4 اختيارات. ينطي سؤال ب4 اختيارات ويختار إجابة صحيحة. Money is won for each correct answer. كل إجابة صحيحة يتم مكافأته بمبلغ معين من المال. If a contestant إذا المتسابق answers incorrectly أجاب بشكل غير صحيح he usually loses all the money he has won. يخسر جميع المال الذي ربحه. However there are some amounts of money that are guaranteed. مبلغ معين من 1000 ل 32 ألف هاي تكون ثابتة، يعني إنه حتى لو
تكون ثابت هذا المبلغ عنده من المال. If a contestant is not sure of the answer، إذا لم يكن المتسابق متأكدا من الإجابة، he is allowed، يسمح له to use one of 3 lifelines، يستخدم واحدا من الاختيارات اللايف لاينز اللي هي مثلا اتصال بصديق، مثلا سؤال الجمهور. but each lifeline can be used once only، لكن ممكن أن تستخدم هذه الطرق المساعدة مرة واحدة فقط. he can phone a friend، يستطيع مهاتفة اتصال بصديق، ask the audience، أو يسأل الجمهور، or ask for، هاي 50-50 يقصد بها أنه حذف إجابتين. when a contestant asks for، لما يسأل حول حذف إجابتين، 2 incorrect answers will be taken away، يعني إجابتين سوف تستبعد by the computer، بواسطة الكمبيوتر، and 2 answers will be left، وستترك له إجابتان. one of these is right، واحدة من هذه الإجابات هي الصحيحة، and one is wrong، والأخرى هي خاطئة. when all 3 lifelines have been used، من ما يستخدم جميع الثلاث طرق المساعدة اللي هي اتصال بصديق، حذف إجابتين، أو سؤال الجمهور، the game gets more difficult، تصبح اللعبة أكثر صعوبة. but contestants don't have to answer a question if it's too difficult، يعني ممكن إنه ما يجاوبون على السؤال إذا كان كلش صعب. instead they can keep their winnings and stop playing، يستطيعون أن ينسحبون من المسابقة ويأخذون المبلغ الذي ربحوه. to win a million، حتى تربح مليون، a total of 15 questions must be answered، يعني لازم 50 سؤال تجاوب حتى تربح المليون. in Britain by 2005، في بريطانيا في عام 2005، the top prize، الجائزة of a million pounds had been won 4 times، 4 مرات فازوا بالمليون باوند. the Arabic version، النسخة العربية of the game was first shown in November 2000، عرضت في شهر نوفمبر في عام 2000. and already 2 contestants have won the top prize of 1 million سعودي ريال، و متسابقين 2 فازوا بمليون سعودي ريال. The last series of the British show was watched by 18 million viewers، 18 مليون مشاهد شاهد الحلقة في النسخة البريطانية. what makes the show so popular، ما الذي يجعل هذا البرنامج جدا شعبي؟ firstly، في البدء there is no time limit for answering the questions، يعني ماكو وقت محدد حتى تجاوب على الأسئلة. this means، هذا يعني that a lot of suspense is built up while the contestant thinks about the answer، يعني حيكون وقت كثير كلش للإجابة، وخلال هذا الوقت الكثير حيكون نوع من السسبنس اللي هي يعني الجمهور حيتفاعل مع المتسابق، وبهذا حيزيد من شعبية البرنامج. another reason is that، وبسبب آخر هو viewers، أن المشاهدين always imagine they are playing the game، دائما يتخيلون نفسهم أن هم المتسابقين حتى لو كان مجرد يشاهدون البرنامج، يعني يجاوبون مع المتسابق. while they watch، بينما هم يشاهدون، they decide which of the 4 answers they would choose، يعني يتخيلون أي نوع من الإجابة، أي إجابة سيختاروها هم. and they often share the constants anxiety and in decision، يعني يشاركون مخاوف المتسابق وتردده بالقرار. finally the show is quite educational، إنه البرنامج هو ثقافي جدا. at the end of each show، في نهاية كل عرض، most people watching it have learned at least 2 or 3 new facts، يعني في نهاية كل برنامج أقل شيء يتعلموا المشاهد حقيقة أو حقيقتين، معلومة أو معلومتين. حين ننتقل للأسئلة المهمة، عندنا أولا what kinds of TV show is Who Wants to be a Millionaire، أي نوع من البرامج تلفزيونية. it's a TV game show، برنامج يعني إنه مسابقات، برنامج مسابقات، ما برنامج لعبة، يعني برنامج مسابقات. when was the show invented، متى اخترع؟
in 1998. ممكن الجواب يكون مباشرة in 1998. How many countries has been exported to؟ عدد البلدان اللي صدر البرنامج هو to 17 other countries، إلى 70 بلد. How many contestants take part in the first round؟ عدد المتسابقين يشاركون بالجولة الأولى. دائما قلنا 10 contestants، ممكن يكون هذا الجواب contestants. What's the first round called؟ الجولة الأولى تسمى fastest finger first. Who is allowed to sit in the chair؟ هذا ما كلش مهم، هذا هاي تكفي الإجابات. بالنسبة للإنشاء، هاي الوحدة اللي هي shopping trip that went wrong، يعني رحلة تسوق خاطئة. عندي I went with my family، ذهبت مع عائلتي to أربيل last week، إلى أربيل الأسبوع الفائت. I wanted to buy some clothes، أردت شراء بعض الملابس. So we went to Royal Mall، ذهبنا إلى مول رويال. I was so happy، كنت جدا سعيدة to spend the time with my family، نقضي الوقت مع عائلتي. My father always takes us to this place، دائما والدي يأخذنا إلى هذا المكان when we want to buy clothes، عندما نريد أن نشتري ملابس. I like going to this mall، أحب الذهاب إلى هذا المول because it's very nice، لأنه جدا جميل. And the clothes والملابس there are very nice and its price is good، وأسعارها هي نوعيتها جميلة. When we entered the mall، عندما دخلنا المول، the shop assistant هو المساعد، الشخص اللي يساعد موجود يرشد الزبائن. came to us، جاء إلينا and asked us، وسألنا if we needed any help، إذا كنا نحتاج أي مساعدة. He was so helpful، كان جدا متساعد معنا، متعاون. I asked him about the place، سألته حول المكان. They sold red shirts، الذين يبيعون تيشرتات حمراء. He told me the place، أخبرني المكان. I went to that shop، ذهبت إلى ذلك المكان to buy the red shirt، حتى أشتري التيشرت الأحمر. I found many beautiful shirts، رأيت تيشرتات جدا مختلفة جميلة حمراء. I اخترت one of them، واحدة منهم. and then توجهت to pay its price، حتى أدفع سعرها. I was so happy، كنت جدا سعيدة with this shirt، بهذا مع لأني اشتريت هذا التيشرت. When we returned home، عندما عدنا إلى المنزل، I found out، وجدت that I had forgotten، إنه نسيت the shirt in the mall، التيشيرت في المول. I told my father، أخبرت والدي to go back to the mall، أن يعود إلى المول. Luckily I found the shirt، لحسن الحظ وجدت التيشيرت. I was so afraid، كنت جدا خائفة that I might not see this shirt again، أنني لن أرى هذا التيشيرت مرة أخرى.